أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واو زبر و، لام ألف زبر لا، ولا، تا زبر تا، ولا تا، حا ضاد مد کڑا زبر حاض، ضاد واو پیش دو، ولا تحادوا، نون زبرنا، ولا تحادون، وقف، ولا تحادون. واو صاد زبر وص، صاد فا مد کڑا زبر صاف، والصاف، فا کڑا زبر فا، والصافا، تا زیر تی، والصافات، وقف، والصافات. جيم ألف مد زبر جا، همزة زبر أ، جاء، تا صاد زير تس، جاءتس، صاد ألف خا مد زبر صاخ، خا زبر خا، جاءت الصاخة، تا پیشتو، جاءت الصاخة، وقف، جاءت الصاخة. فا زبر فا، همزة زير إي، فا إي، ذال ألف زبر ذا، فإذا، جيم ألف مد زبر جا، فإذا جاء، همزة زبر أ، فإذا جاء، تا طا زير تت، فإذا جاءت، طا ألف ميم مد زبر طام، ميم زبر ما، فإذا جاءت الطامة، تلام بيشتل، فإذا جاءت الطامة، الكاف با بيشكب، فإذا جاءت الطامة الكبرى، را کڑا زبر را، فإذا جاءت الطامة الكبرى، وقف، فإذا جاءت الطامة الكبرى. ولا تحاضون، وقف، ولا تحاضون. والصافات، وقف، والصافات. جاءت الصاخة، وقف، جاءت الصاخة. فإذا جاءت الطامة الكبرى، وقف، فإذا جاءت الطامة الكبرى.